السلام عليكم طلبه، كي دايرين؟ صافا مزيانين بخير. اليوم ان شاء الله حنا في التتمه الكور ديالنا بيولوجي فيجيتال بالنسبه لاس في اي اس 2. دونك بالنسبه لي فيديوز اللي فاتوا كنا شفنا ثلاثه لي بارتي الاولى سور لانتروداكسيون لا سيستيماتيك دو بيولوجي فيجيتال، بارتي الثانيه كنا تعرفنا على لي كورموفيت، اي بارتي الثالثه كنا تعرفنا على لي طالوفيت. اليوم ان شاء الله في البارتي هذه الرابعه غادي نتعرفوا على لي زالغ. وبالنسبه لي زالغ مهمين وفيهم لانفورماسيون بزاف، لهذا غادي نحاول نقسمهم في جوج فيديوهات او لا ثلاثه باش ما نديروش كلشي في فيديو واحد ويجي طويل بزاف. دونك بالنسبه لي زالغ عندنا لي زالغ اوكاريوت. باغ ديفينيسيون شنو هما لي زالغ؟ لي زالغ اوكاريوت سون دي اورغانيزم كلوروفيليان دونك autotrophes, capables de la photosynthèse, pouvant être micro ou macroscopiques. L'appareil reproducteur sporocyte ou gamétocyte, et l'appareil végétatif nommé TAL. بالنسبه لهاد لي زالغ هادو عندنا هما كيتعتبرونا لي زورغانيزم كلوروفيليان، سون دي زورغانيزم كلوروفيليان حيت كينتجو لنا دي كلوروفيل دونك اوتوتروف اي كابابل دو فوتوسانتيز كيديروا لنا لا فوتوسانتيز. بوفون اتر ميكرو او ماكروسكوبيك، هما فيهم دو تيب، كاين لي ميكروسكوبيك اي ماكروسكوبيك. لاباراي ريبرودكتور عندنا سبوروسيت اي غاميتوسيت كتسالنا بسيت. علاش هنا قلنا سبوروسيت اي دي غاميتوسيت؟ حيت لي زالغ كينتميونا لتيب دو فيجيتو انفيريور اللي هما لي طالوفيت. هنا عندنا سبوروسيت قلنا ديما كتسالنا بهاد سيت اي غاميتوسيت. بالنسبه لي سبوروسيت كيفاش كنحصلوا عليها؟ عن طريق دي لي ريبرودكسيون اسكسيي، يعني لي تيب لانديفيدي د هاد لي زالغ اللي كيديرنا الريبرودكسيون اسكسيي، لي زورغان ريبرودكتور ديالهم كنسميوهم سبوروسيت. وبالنسبه للغاميتوسيت كتمنع عن طريق الريبرودكسيون سكسيي، يعني لي زانديفيدي د هاد لي زالغ هادو اللي كيديروا لنا ريبرودكسيون سكسيي غادي يعطيونا دي غاميتوسيت. ودائما كتسالنا بسيت. علاش؟ حيت هنا عندنا لي زالغ، ولي زالغ كينتميونا لي طالوفيت. دونك وبالنسبه لاباراي فيجيتاتيف كنسميوها طال. ودائما قلنا هاد طال هادي ملي كتجي لنا من لي طالوفيت. هنا عندنا لاباراي فيجيتاتيف اسمها طال، الا كاين اسمها الكورميس كنكون هادي كنتمي لي كورموفيت. بالنسبه لنا هنا لاباراي فيجيتاتيف طال، اذا لي زالغ هو تيب من لي طالوفيت. هنا المود ديفيرونسياسيون ديالو اي لا مود دو في. عندنا diversifiés par leur forme, leur taille et leur structure. Les algues vivent en milieu aquatique et aussi en milieu aérien. Parmi les algues qui vivent dans l'eau, on a le phytoplancton, plancton végétal mobile en suspension dans l'eau, et phytoplancton fixé sur le fond ou sur d'autres organismes. بالنسبه لهنا لي زالغ كيديفيرونا ولا كيتشونجاونا ولا كيختلفوا لنا عن بعضهم عن طريق ديفيرسيفي باغ لور فورم، عن طريق الشكل ديالهم، الفورم ديالهم، او لور تاي، لا تاي ديالهم، اي لور ستركتور. بالنسبه للفورم اي لا تاي ستركتور هي اللي كتميزنا لي زالغ عن بعضهم. Les algues vivent en milieu aquatique et en milieu aérien. هنا عندنا دي زالغ اللي كيعيشوا لنا في الميليو اكواتيك في الماء، et les algues اللي كيعيشوا لنا في الوسط الهوائي. بالنسبه لي زالغ كي فيفون دون لو عندنا فيتوبلانكتون، كاين دو تيب فيتوبلانكتون اللي هما بلانكتون فيجيتال موبيل كيكونوا موبيل اون سسبونسيون دون لو، اي تيب ثاني عندنا فيتوبانتوز. بالنسبه للفيتوبانتوز كيكونوا فيكس سور لو فوند او سور دي اورغان اي سور دوطخ اورغان. بالنسبه لهاد الفيتوفاكتون بحال ديك المرجان البحاره ولا بحال ديك الطحالب كيكونوا فيكسين في لو فوند شي مثلا بحيره ولا مهم في لو فوند الماء، اي كيكونوا سور لي زورغان او لا سور لي زورغان. باغ اكزومبل بحال ديك السلحفاه د الماء تقدر تجبر عليها دي زالغ صغارين. دونك بالنسبه لي زالغ كديفينيسيون هذا اون جينيرال هو هذا، يعني هما سو سون دي زورغانيزم كلوروفيليان كابابل دو فوتوسانتيز
et la reproduction ديالهم عندنا sporocyte, gamétocyte et l'appareil végétatif tal et se différencient par leur forme, leur taille et leur structure. Et كذلك كاين عندنا دي زالغ aquatiques et des algues aériennes. بالنسبة لهادو ما يقدر في امتحان يعطيك باغ اكزومبل سؤال يقول لك عطي لي تيب لي زالغ اللي كيعيشوا لي في الماء. عندنا جوج هنا، عندنا فيتوبلانكتون اي فيتوبانتوز. هاد الاسماء هادو مهمين. دونك دابا عرفنا اولا تعرفنا على لي زالغ اون جينيرال، دابا غادي نحاولوا نتعرفوا على السيتولوجي د هاد لي زالغ هادو اي لو زورغان ديالهم. إذا بالنسبة للسيتولوجي دي زالغ غادي نحاولوا نهضروا فيها على بعض لي زورغانيزم في هاد لي زالغ هادو واللي عندهم دور مهم. إذا عندنا ابيرسي سور لا سيتولوجي دي زالغ. Premier organe عندنا لا paroi squelettique. Paroi externe morte pluristratifiée de nature pictacellulosique. Cette paroi peut s'enrichir en substances particulières qui peuvent être de nature organique ou de nature minérale. بالنسبة للباروا سكوليتيك لي زالغ هو واحد الباروا اكسترن كيكون خارجي مورت كيتجدد اي بليغي ستراتيفي دو ناتور. بليغي ستراتيفي كيكون عنده واحد ستراتيفيكاسيون متعددة اي دو ناتور بيكتاسيلولوزيك، كتكون عنده واحد الناتور بيكتاسيلولوزيك. سيت باروا بو سونريشي اون سبستانس particulières qui peuvent de nature organique ou de nature minérale. كتكون في واحد سبستانس بارتيكولير مجزأة اي عندها واحد الناتور يا اما اورغانيك او دو ناتور مينيرال على حساب لي زالغ ولا على حساب لي تيب لي زالغ. اي لي زورغان الثاني عندنا لو سيتوبلازم. بالنسبة للسيتوبلازم اونتوري دون ممبران سيتوبلازميك فيفونت à travers laquelle se font les échanges nutritifs et les communications avec l'intérieur. بالنسبة للسيتوبلازم كيكون عندنا محيط بواحد الممبران cytoplasmique et vivante à travers laquelle se font des échanges nutritifs. وديك la membrane cytoplasmique كيكون هو اللي مسؤول على لي échanges nutritifs اي كيأدي لنا الدور د لا كومونيكاسيون ما بين الوسط الخارجي. يعني غتدخل شي حاجه للوسط الداخلي ولا عاد خرج شي حاجه للوسط الخارجي كيكون ديك الممبران سيتوبلازميك هو اللي مسؤول عليها. اي لي زورغان سيتوبلازميك بالنسبه لي زورغان سيتوبلازميك غنهضروا على اورغان واحد واللي هو مهم بزاف لي زالغ اللي هو بلاست. Les organes cytoplasmiques عندنا البلاست porteur de compline pigmentaire responsable de la photosynthèse. هاد البلاست كيكون عنده واحد porteur de compline pigmentaire، يعني كيتواجد هنا حتى لي بيغمون، عندنا حتى لي بيغمون اي responsable de la photosynthèse. هاد كومبلين بيغمونتير هو اللي كيكون مسؤول على لا فوتوسينثيز. Et كتعرف الفوتوسينثيز شنو هو الفوتوسينثيز؟ فوتوسينثيز transformation de l'énergie lumineuse en énergie chimique et les ions minéraux en matière organique. هاد البلاست ولا هاد الكومبلين بيغمونتير هو اللي كيقوم لنا بالفوتوسينثيز اللي كيدير لنا واحد التحويل من لينيرجي لومينوز لينيرجي شيميك اي اولا لي زيون مينيرو كيشدنا لي زيون مينيرو كيحولوا لنا الماتيير اورغانيك. دونك بالنسبه لهادو هما لي زورغان اللي مهمين اللي كيحدونا السيتولوجي دي زالغ وكل واحد فاش كيتخصص وباش كيتميز. دابا حنا تعرفنا على لي زالغ شنو هما، تعرفنا على السيتولوجي ديالهم شنو هي. دابا غنحاولوا نتعرفوا على لاباراي بلاستي ديال هاد لي زالغ هادو. دونك بالنسبه لاباراي بلاستي ديال هاد لي زالغ هادو غادي نحاولوا نتعرفوا عليها على جوج مستويات، au niveau de positionnement et la forme et au niveau de la taille et du nombre et de structure. إذن بالنسبه لاباراي بلاستي ديال au niveau du positionnement et de la forme عندنا دو تيب دو بلاست، عندنا بلاست فوكو et بلاست باريتو. بالنسبه لي بلاست فوكو forme étoilée, corps plastidial qui occupe le foyer de la cellule. بالنسبة للبلاست فوكو هو واحد فورم إيطوالي يعني على شكل النجمة.
et عنده واحد الكورب بلاستيديال كي اوكوبي لو فويي دو لا سيليل اللي هو كيشكلنا واحد الفويي واحد البؤره دو لا سيليل. دونك بالنسبه للبلاست باغيتو position pariétale et des formes variables, les faire en bonne performée, non performée en croissance et en hélice. بالنسبة للبلاست باغيتو عنده واحدة بوزيسيون باغيتال et des formes variables، عنده عدة أشكال اللي منهم en bonne performée كاين اللي فيهم bon performé اللي كيكونوا نو بيرفورمي اون كرواسون يعني في الكرواسونس ديالهم ما كيكونش فيهم لي بيرفورمي اللي كيكونوا اون هيليس. يعني هادو هما ثلاثه لي تيب اللي كاينين في بلاست باريونتو. Et au niveau de la taille et du nombre et des structures, au niveau de la taille et du nombre des structures كاينين ثلاثه لي تيب اللي مهمين بزاف اللي هما archioplastidie et ميزوبلاستيدي et نيوبلاستيدي. دابا غادي نشوفوا كل واحد باش كيتميز. هنا بالنسبه لاباراي بلاستيديال archioplastidie عندها ان سول بلاست او كيلك بلاست دو تاي volumineuse et pourvu d'un ou de plusieurs périnoïdes. بالنسبه لاباراي بلاستيديال archioplastidie فيها ان سول بلاست او لا كيلك بلاست دو تاي فوليمينوز. يعني ما غادي يكون فيها واحد البلاست ان سول او لا غادي يكونوا فيها بعض لي بلاست اللي عندهم واحد لي تاي فوليمينوز كبيره. اي بورفي دان او دان بليزيور بيرينويد كيحتوينا على واحد البيرينويد او لا بزاف لي بيرينويد على حسب. اذا هنا دابا غادي نشوفوا ميزوبلاستيدي. بالنسبه للميزوبلاستيدي nombre important de petites plastes qui ont réalisé en haut par des rayons plastidiaux et pourvu un péronoïde. بالنسبة للاباراي بلاستيديال الميزوبلاستيدي كتكون فيها واحد nombre important de petites plastes كيكون فيهم دي petites plastes وكيكون واحد nombre important اللي مهم بزاف qui ont réalisé en haut par des rayons كيكونوا يعني مرياليزين مرتبطين ما بين بعضهم ديك لي بوتيت بلاست مرتبطين ما بين بعضهم بار دي غايون بلاستيديو كنسميوهم دي غايون بلاستيديو اي بورفي ان بيرونويد واللي كيحتوينا على واحد البيرونويد. اي عندنا لاباراي بلاستيديال دو نيوبلاستيدي. نيوبلاستيدي هو واحد نومبر امبورطون دو بوتيت بلاست بليزيور او موان لونتيكولير et libre entre eux dépourvu de périnoïdes. بالنسبة للنيوبلاستيدي كيكون فيها nombre important de petites plastes plus ou moins lenticulaires كيكونوا plus ou moins lenticulaires et libre entre eux كيكونوا منحرين ما بين بعضهم يعني ما مرتبطينش dépourvu de périnoïdes. إذا هادو هما المستويات اللي مهمين في لاباراي بلاستيديال. كاين مستويات اخرين مي يعني حنا كنشوفوا غير لي امبورطون يمكننا نديروا الا كان يعني بغيتو نديروا المستويات اخرين نديروهم فيديو ديالهم بحدهم مي هنا حنا كنحاولوا نشوفوا غير لي مهمين. هنا عندنا لاباراي قلنا لاباراي بلاستيديال شفنا يعني البوزيسيون اي دو لا فورم اللي قلنا كيكونوا فيها جوج بلاست فوكو اي بلاست باغيتو. فوكو كيكون على شكل نجيمه ولا ايطوال عنده واحد الكور بلاستيديال كي اوكيب دو فويي هو اللي كيشكلنا البؤره دو لا سيليل. اي بالنسبه للباريتو كيكون عنده واحد بوزيسيون باريتال اي دي فورم فاريي عنده اشكال مختلفه اللي كاين ثلاثه لي تيب. عندنا بون بيريفورم اي نو بيريفورم اون كرواسونس ما كيكونش عنده بيريفورم في الكرواسونس ديالو اي اون هيليس. اي كذلك عاود شفنا المستوى دو لا تاي اي دو نومبر اي دي ستركتور شفنا فين ثلاثه اللي يعني مهمين قلنا هاد ثلاثه هادو اللي هما كاين لاباراي بلاستيديال ارشيو بلاستيدي اللي كتميزنا بواحد البلاست او لا كيلك بلاست دو تاي فوليمينوز اللي عندهم طاي كبيره اي بورفي دان او دو بليزيور بيرينويد يقدر يكون فيه واحد البيرينويد او لا بزاف لي بيرينويد على حساب لانديفيدي. هنا عاود التيب الثاني ميزوبلاستيدي. ميزوبلاستيدي فيه واحد نومبر امبورطون بوتيت بلاست واحد العدد مهم لي بلاست صغارين اي كيكونوا
غيالي اون اونتر بار دي غايون كيكونوا مرتبطين مع بعضهم بروابط اولا دي غايون بلاستيديو كنسميوهم ديك الروابط اللي كيكونوا مرتبطين بهم دي غايون بلاستيديو. اي بورفي ان بيرونويد واللي كيحتوينا على واحد بيرونويد. اي تيب الثالث نيو بلاستيدي عند نومبر امبورطون دو بوتيت بلاست في واحد النومبر مهم دي بوتيت بلاست بليز او موان لونتيكولير كيكونوا لونتيكولير اي ليبر اونتر او كيكونوا منحرين يعني ماشي بحال التيب الثاني د ميوزوبلاست مرتبطين هادو كيكونوا منحرين. اي دي بورفي دو بيرونويد اللي كيحتوينا على بيرونويد هنا باردون دي بورفي دي بيرونويد ما كيكونش فيه بيرونويد يعني بيرونويد ما كيتواجدش فيه غير دي بوتيت بلاست. اذا هنا كنكونوا يعني تعرفنا على لاباغاي بلاس ديال دابا الطلبه نحاولوا نكتفيو غير بهذا لانفورماسيون هادو باش ما نزيدوش نطولوا الفيديو بزاف وكنتمنى نكون فيتكم بشي حاجه ونتلاقاو في الفيديو ان شاء الله اللي ماجي غادي نديرو فيه les pigments de les algues et la morphologie et les types de morphologie de les algues و لي زانفورماسيون وحدين اخرين اللي مهمين بزاف حيت قلنا يعني حنا بالنسبه لي زالك غادي نحاولوا نديروا واحد 3 لي فيديوز اولا جوج باش ما يجيناش فيديو طويل بزاف. اي باقي غادي نتعرفوا على لي تيب لي زالك حيت فيهم 3 تيب كل تيب باش كيتميز وغادي نتعرفوا على هادشي ان شاء الله في لي فيديوز اللي ماجيين. دونك ما نساوش نتوما يعني تتابعونا وديروا جيم اي ابوني القناه باش يعني اي فيديو غادي نديروه ولا اي فيديو غادي نلونسيه يوصل لكم. وشكرا بزاف على الدعم ديالكم وعلى التحفيز اللي كتعطيوني وتهلاو الله يعاون الله يوفق الجميع ونتلاقاو في الفيديو اللي ماجي.